السلام عليكم. محاضرتنا اليوم هي كيفية إعداد الأسئلة وفق الجوجل فورم. حتى أعد النموذج مالتي وفق الجوجل فورم راح أذهب إلى الكلاس روم، أدخل على الصف اللي أنا أريد أسوي له الكويز كلاس وورك. راح أختار create quiz assignment. هنا أنا أخلي له تايتل، خلينا نقول final exam مثلا final exam. هنا أنا إذا عندي instructions معينة محددات أريد مثلا الطالب يضيف لي ورقة معينة، تصوير بياني وهكذا، راح أذهب إلى هنا. هل إنه أني الأسئلة مالتي منية ممكن أختار أنا graded. هنا راح أختار date and time لهذا الموعد. من هنا أختار مثلا عندي الموعد مالته هو يوم 20 مثلا 6. أختار التايم خليه يكون 3 hours وهكذا. شو وقت الديو ديت مالته بأي ساعة ممكن إنه ينتهي، مثلا أنطي الساعة 3 الظهر أو بال4 الظهر وهكذا. هسه حددت التوبيك. إذا عندي توبيك معينة اللي هو مثلا أنا عندي لامينا interval longer layer، أذهب إلى blank quiz. راح أختار من البلانك كويز في البداية، راح أختار هنا هذا هو التايتل للكويز مالتي، أنطي فاينل إكزام. any description الديت 2020 التايم الامتحان مالتي مثلا 3 hours. تفاصيل أخرى ممكن إنه تهمني. بعد شنو عندي بالتايتل؟ بالتايتل ممكن إنه إذا أجي إلي هذا الاختيار أختار إنه أخلي له باك جراوند، مثلا اللوجو اللي إحنا خاص بينا بالجامعة، راح أختار هذا اللوجو، راح نسوي لي أبلود. راح يدخل لي أو إذا أريد أنفذ سيم معين أو فوتو معين، راح يغير لي مباشرة الباك جراوند مالتي والثيم كلر. ممكن إنه أنا أغيرها بالطريقة اللي تعجبني بهالطريقة. نوع الخط ممكن إنه أنطيه فورمال أو بيسك أو whatever نوع الخط اللي أيضا أنا أختاره لي هذه الفورمة مالتي. انتهينا من التايتل. نيجي إلى الأسئلة. طبعاً عندي اختيارات لأنواع الأسئلة، خلينا نمشي باللي إحنا نريده. عندنا مثلاً النوع الأول، أول شيء خلي أحدد المتطلبات من الطالب مالتي. أول شيء الاسم الثلاثي مثلاً ثلاثي باللغة العربية. حيختار لي هو شورت انسر. طبعا راح نطي ريكوايرد يعني الطالب ممكن انه ينتقل الى سكشن اخر اذا ما يمدي هذا السكشن. اضيف له بعد شنو عندي مثلا مرحله، وايضا حيختار لي شورت انسر نختارها، وايضا انطي ريكوايرد. اضيف الشعبه اذا انا عندي شعبه معينه، وأيضا short answer required، وأنطي مثلا التخصص تخصص معين، وأيضا يختار لي short answer وأيضا أنطي required لأن هذه معلومات لازم ياخذ إياها الطالب. بعد شنو عندي أيضا إضافة إلى الشعبة والتخصص والمرحلة، مثلا عندي إذا هو جروب معين أو تيم معين يدخل لي،
وإذا ما أحتاجه فأضيف هذه المعلومات الأساسية. هسه يمكن يثار الجدل إنه ليش ما ضفت الإيميل أو أوبشن آخر داخل الفورم، ممكن إنه هو يطالب الطالب مالتي بالإيميل مالته، راح أضيفه هذا إجباري إنه يدخل عليه. راح أنطي add section. من add section راح تجي عندي الأسئلة. بالسكشن الثاني حيجي لي question 1. طبعا أنا فورمة الأسئلة مهيئتها. مثلا خليكن السؤال الأول يتكلم عن الفلو أوفر بليت طولها 1 متر. راح أدخلها على الفورمة مالتي. هنا كوبي بيست الفورمة. هذا بالنسبة للسؤال الأول. نوعه أريد الإجابة مالتي تكون مقالية، فراح أقول للطالب عفوا هنا السؤال الهيد مالته راح أقول له attempt. مثلا عندي أكثر من سؤال attempt to أنا راح أنطي 3 أسئلة أريد يحاول لي 2 من أبها. راح أنطي add. هذا الآد راح أدخل السؤال الأول أنطي نسق. راح يختار لي راح يضيف لي السؤال. راح أقول له النوع مال الإجابة مالتي هو upload file. راح أنطي continue. هسه إذا أنا أريد أختار نوع معين من الأبلود للفايل راح أختار نوع PDF وإيمج. هنا بالديسكربشن للسؤال راح أضيف نوت upload الفايل PDF or image حتى أعرف الطالب مالتي شلون يجاوبه. نرجع إلى هذا السؤال. بعد شنو أختار؟ أختار عدد الأوراق اللي ممكن يرفع لي إياها، عدد الملفات maximum number of files، وأيضا الماكسيمال سايز إذا أنا أريد أزيده أو أقلل عن هذه القيمة. راح أختار not required، لأن إذا أضيف له required أو أختار هذا required راح الطالب ما ينتقل إلى السؤال اللي بعده إذا ما يجاوب على هذا السؤال، وهو ممكن عنده اختيارات إنه يكتب واحد من أنها. الأنسر كي راح أنطي درجة لهذا السؤال ولتكن 25 بوينت. راح أنطي done. طلعت هذه الفورمة للسؤال الأول. طبعا بما إنه هو عندي 3 أسئلة فما أكرر من الكلاس، لا راح أنطي duplicate. راح يدبل لي كل هاي الاختيارات وأنطي duplicate آخر باعتبار إنهم 3 أسئلة بجيب على 2 منها. فعندي هذا الأي أنا كملته. انتقل إلى الدوبليكيت الثاني اللي هو الجي. وراح أغير بالسؤال لأن مثل ما قلنا أنا عندي فورمة جاهزة من الأسئلة. راح أضيفها هنا. هذه الأسئلة مالتي. هذا السؤال الثاني. وأيضا السؤال الثالث نفس الحالة ما أغير باعتبار إنه ياخذ نفس القيمة من البوينتس. أيضا نوع الملفات اللي حيرفع لي إياها أما PDF أو image. وأيضا عندي نوع الأسئلة مالتي هو الأبلود فايل. أيضا للسكشن الأخير اللي هو C. أيضا بس مجرد إنه أضيف له السؤال تبقى باقي الاختيارات مثل ما هي. لينا نكون كملنا النوع الأول من الأسئلة. النوع الثاني من الأسئلة اللي خلينا نقول هو المالتي تشويس. question 2 answer choose the correct answer. نيجي نشوف شلون راح أجاوب. أضيف هنا إضافة بلس. هنا حختار أيضا أني من الفورمات اللي جاهزة عندي هذا السؤال راح أضيفه الأول
copy paste واحد. نوع multiple choice راح اختار هذه choices اما اضيفها اني او اذا هي اجازة عندي واني مثبتتها، فمجرد انه راح اختار copy paste نسخ، اروح للفورمات لصق اوكي راح يختار لي اياها. انا اذا اريد احدد الكوركت انسر مالتي اقدر اختاره من هنا، اقول هذا الكوركت انسر وممكن يختار لي اياه من الاجابات اللي موجوده هنا. ايضا ما راح اختار required، يعني ما اختار هذا التشويس، لا اخليه not required حتى الطالب مخير انه يجاوب او لا على اي جزء منه. بالانسر كي ايضا احدد الواحد واحدد منه الاختيار الصحيح. اول شيء بوينتس على كل سؤال منه من الاختيار الصحيح اذا اريد اني حتى يطلع لي الناتج للاجابات مالتي اللي تهمني انطي done. اذا لا ممكن اني مخيره ما اريد ان احد يعرف اجابتي، فمباشره ايضا اقدر اروح على answer key احذف التشويس اللي هو يقول لي هذه الاجابه الصحيحه. هنا بما انه مثلا عندي 10 اختيارات ما راح اكتب هذه كلها، راح مجرد اسوي له دبليكيت وابدي انقل باقي الاسئله مالتي للكوركت للتشويسز. مثلا السؤال الاخر اللي عندي اني هو true or false نفس الحاله. question 3 choose answer true or false. طبعا عندي اني هنا الاوبشنات مالتي حختار بلس، اضيف السؤال للفورمات اللي عندي جاهزه. مثلا عندي هالمره مو سؤال، عندي هنا فيجر ضفته، طبعا هذا ينطبق على باقي الاسئله. هنا حختار ايمج وراح اضيف الايمج مالتي او اسوي لها ابلود او براوس. راح اختار ايمج معينه هذه هي الايمج وابدي اخلي عليها true or false true false. مثلا السؤال نعم the boundary layer is laminar from the leading edge true or false. وممكن ايضا انطي له هسه ايضا اختار not required والانسر كي انطي قيمه النقاط اللي على هذا التشويس يعني السؤال اللي هو اختيارات. ممكن انطي الرايت انسر وممكن ايضا يعني انطي رايت انسر حتى مباشره يعني اصحح الكترونيا. ممكن ما انطي رايت انسر انطي done. هسه اخلي السؤال اللي هو true false. النوع الاخر من الاسئله اللي هي الشورت انسر. هسه نجي question 3 or 4 explain the following. نختار هنا ايضا بلس، اختار هنا ليس شورت انسر وانما نختار باراجراف حتى انطي مساحه للطالب انه يجيب. هنا السؤال الاول مثلا عندي بالاسئله اللي انا وضعتها سابقا ومحضرتها نرجع الى اسئلتي هنا انطي الاختيار انه يجاوب. ايضا احدد الدرجه مثلا 5 درجات وايضا ما اختار required وايضا اسوي duplicate
duplicate وهكذا أكرر لأي سؤال أنا أريده مجرد إنه أغير السؤال مالتي. كل هاي الأنواع من الأسئلة ممكن إنه أضيف image بدل السؤال مثل ما دا نشوف. مثلا السؤال الأول إنه upload file ممكن هنا أضيف image للسؤال، وأيضا هنا مثل ما شفنا بالtrue false ممكن مثلا image، وهنا أيضا ممكن إنه يكون السؤال image، وهكذا بالtrue false أيضا بعد ما كتبناها ممكن إنه أنا أدبلها مثل ما نشوف على عدد الأسئلة اللي أنا أريدها وهكذا. هسه كملت عندي الفورمة ككتابة. أجي أختار هنا هذا حتى يرويني الفورمة مالتي بعد الانتهاء، طبعا راح نختارها فيما بعد. نجي هنا بالسيتنج. أولا الاختيار الأول أو الأيقونة الأولى هو الجنرال. من أضيف collect email addresses راح هنا حيظهر لي بالفورمة الرئيسية وفق الأوبشنات اللي ضفتها require إنه لازم اللي يجاوب على الفورمة يضيف إيميل الرسمي. limit to response هذه ممكن أختارها إذا أريد الإجابة مرة واحدة، بس ممكن بسبب انقطاعات الكهرباء وبسبب ضعف النت ما أختار هذا الأوبشن. edit after submit هذا أيضا ما أختاره، لأن ممكن إنه في سماحة إنه بعد ما يسوي submit يرجع يعدل الإجابات مالته. والسي summary chart أيضا ما أختاره. maximum size of upload files ممكن إنه أنا أغيره أسوي 1 جيجا كم جيجا الديفرنس أنا إيش قد ممكن إنه يتحمل مالتي الجوجل درايف وأنطي سيف. أيضا أرجع السيتنج للبرزنتيشن. هنا show progress bar ممكن إنه نشوف مقدار التقدم بالإجابات. هنا أختار shuffle question order حتى يغير لي من الأسئلة والتقديم والتأخير مالتها، يعني يغير ترتيب الأسئلة بالنسبة للطلاب. هنا show link to submit another response أيضا هذه ما أختارها. هنا حتى يعطيك confirm إنه هو جاوب للطالب أضيف عبارة مثلا good luck وأنطي save. أيضا أرجع بالسيتنج أنطي quizzes. هنا أختار make this a quiz، طبعا هذا الأوبشن ضروري إنه يكون موجود. بعد quiz option ما أختار immediately after each submission، إنما بعد later after manual review and release grade. هنا ممكن إنه responding can see missed question أيضا أختارها وأنطي save. اللي بعد ممكن إنه أنا أتعرف عليه بهذه القائمة اللي ضفنا من عندها كلها القيم. ممكن إنه أنا أسوي import question إنه أضيف، ممكن أعطي title و description للحقل اللي أنا سويته، ممكن إنه أضيف image، ممكن أضيف فيديو، وهذه اللي هي تسوي لي الاد section. ايضا من الاوبشنات اللي عندي هنا اللي فيما لو انه هي ما موجوده عندك، هذا الاختيار من يطلع من هذا الاوبشن عندي منه ممكن اتراجع عن خطوه معينه. هنا نسوي ميك اب كوبي، يسوي لي كوبي لفورمه اللي انا مسويتها. ممكن انه اخليها الغاء تذهب الى التراش. هنا أنا ممكن انه احصل على ريفيل لينك. هنا طباعة. هنا add collaborates إنه ممكن أضيف متعاونين معايا توصلهم الإجابات وممكن يشوفون بها مثل اللجنة الامتحانية، رئيس القسم، مقرر الدراسة، مقرر القسم وهكذا. أيضا من الأوبشنات اللي هنا السكريبت إديتور، وهذا أيضا شفناه هناك. هذا ما تحتاجه أنت فما راح ندخل به. أيضا من الأوبشنات الأخرى عندي add-ons. هذا فيما لو إنه هذا الأوبشن مو موجود عندك، هنا من أضغط عليه راح تظهر لي form limiter حتى ينطيك. هنا لو تشوف أنا هنا مسوي install، فيما لو إنه أنت ما مسوي install راح تضغط عليه على هاي القائمة، راح يظهر لك هنا install. بعدها راح تختار continue، بعدها تختار يقول لك أي جيميل ممكن إنه هذا يتفعل عليه، تنطي الجيميل اللي أنت تشتغل عليه، بعدين تنطي allow، بعدها enter،
بعدها تختار فورمات ليميتر، وممكن من عنده تدخل الوقت والزمن اللي احنا للامتحان مالتك لهذه الجوجل فورم. بعد شنو اللي عندي او المفروض اعرفه؟ هسه انا كملت، ممكن اسوي بريفيو للكويستشن اللي انا خليتها للجوجل فورم اللي خليته، انطي نيكست. هسه شوف ما راح يروح لها، يعني هينطيني بريفيو شلون راح يتعامل وياها المتلقي. فهنا مثلا ادخل ايميل معين، ايضا ادخل اسم الثلاثي مثلا الشعبة اختارها هذه، أو أنا اختارتها واحد، مثلا شعبة واحد. المرحلة الرابعة مثلا التخصص ميكانيك عام، ميكانيك عام. حيدخل لي على أسئلة، راح أشوف شلون الإجابات مالتها. هنا يطالب بالأبلود فايل، فأنا يطلب فايل أتفايل، ممكن إنه أنا أجاوب عليه next. هذا كله أجربه قبل ما أجهزه طلابي. مثلا هنا بالمالتيبل question راح أختار الquestion اللي أنا مثبتتها next. هسه answer true or false، أيضا أختار true، هنا أختار false حسب السؤال. أرجع من جديد هنا بالشورت answer، ممكن أجاوب على هذه وأقول له submit. هذا كله ريفيو، هذا كله شفته أنا قبل ما أجهزها بطلابي. وهنا حيظهر، هسه نيجي نشوف بالريسبونس. بالريسبونس الشخص هنا حيطالبني انه هل هو مفتوح ام مغلق. في حاله انه مفتوح راح يستقبل الاجابات. هنا بعد ما اكمل الامتحان راح اقف له واقول not accepting responses. هنا راح يظهر لي سمري عن الاجابات اللي جاوب ومن ما جاوب. هنا راح تظهر القائمه اللي جاوب، راح يعطيني القيم او الاحصائيات لعدد المجاوبين للسؤال الاول، المجاوبين للسؤال الثاني، وهكذا بالنسبه لاسئلتي. بعد شنو اللي يهمني بهذا؟ اذا اني اريد اسوي الداونلود للريسبونسز لكل القيم واذا لكل الاجابات، وهنا اذا اريد اطبعها، وهنا اذا اريد بعد ما اكمل من هذا امتحاني واريد الغي كل اللي مجاوبين من عنده. هنا طبعا هذا الاوبشن ما اختاره الا بعد ما اسوي الاكسل شيت. create a new spreadsheet، راح اسوي له create. راح تظهر لي هنا القائمه من اللي مجاوب بهالطريقه. راح اشوف من اللي جاوب على السؤال الاول والسؤال الثاني والسؤال الثالث، واذا اكو جريد فممكن انه تظهر لي بهذه. هنا الايميل ادرس حسب السكشنز اللي انا مطيتها. مثلا هذه الاسئله مالتي اللي انا ثبتتها. شوف هذه الاجابات مالتي للطلاب. هنا راح انطي فايل، راح اقول له داونلود مايكروسوفت اكسل شيت. راح يظهر لي هنا الاكسل شيت لهذه الاجابات. وعندي شغله واحده لازم ايضا اكملها. طبعا هذه الاكسل شيت ممكن احفظها باي مكان انا اريده مثل ما تعرفون. هنا نيجي الى البلانك مالتي اللي هسه شفنا انه هسه بعد ما يستقبل اي اجابات فهسه اخليني مفتوحه او ارجع على البلانك شيت مالتي اللي هي هذه. هسه اريد اسوي لها سند، كملت كل شيء، دققت كل شيء. سند الى ايميل منو الشخص اللي يستقبل هذه الاجابات، واذا اريد متعاونين وياه
من الديزاين باي بيوتيفول. طبعا هذا ايش وقت اذا انا عندي فورمه معينه اريد اشخاص معينين يجابوها علي، مثلا عن ايميلات طلابي انا اعرف كلها وعندي قائمه معينه فكلها ادز لهم اياه، وهنا او اختار هذا الاوبشن فورم ان ايميل وانطيها سند. بعد اللي يهمني هنا هو الشورت لينك اللي لهذه الفورمه اللي راح اسوي له كوبي حتى انه اني ادزه بالفورمه مال اللي اريدها بالجوجل كلاس روم مال طلابي. هاي سويتها. فمن ارجع هنا الى الكلاس وورك مال طلابي راح اشوفها هذه الفورمه شو دخلت مباشره، وممكن انه اني اشتغل عليها بالكلاس، وممكن انه ادزها طلابي عن طريق add link، وممكن انه اضيف هذا اللينك اسوي add link، وممكن يجاوبون عليه طلابي او احذف الشغل السابق final exam ممكن يجاوبون عليه الطلاب وهكذا. لهنا تنتهي محاضرتنا. طبعا شكرا جزيلا للاصغاء، واي سؤال واستفسار ممكن ترسلوا لي اياه عن طريق